إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ومصطفاه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقبت الليالي والأيام. ثم أما بعد، فمرحبا بالوجوه الطاهرة غير خزايا ولا ندامة، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا. وأسأل الله بمنه وكرمه كما تفضل علينا فجمعنا في بيته أن يجمعني وإياكم في مستقر رحمته، وأسأله كما تفضل علي وعليكم بهذا المجلس أن يرينا وجهه الكريم في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم إنا على إرث نبينا صلى الله عليه وسلم في هذا المجالس المباركة، اللهم إنا نرجو ذخرها وبرها وأجرها. اللهم اسقنا بهذا المجالس التي هي محبة لنبينا صلى الله عليه وسلم، اللهم اسقنا بها من حوض نبيك صلى الله عليه وسلم شربة لا نظمأ بعدها أبدا. أحبابي وإخواني، إخوانكم في هذا الجامع المبارك بالتنسيق مع جمعية الدعوة وفرع وزارة الشؤون الإسلامية في عسير، جعلوا هذا السلسلة المباركة وهي في السيرة النبوية، سيرة حبيبنا صلى الله عليه وسلم وهدي حبيبنا صلى الله عليه وسلم. كيف كان هديه، كيف كانت حياته، كيف كانت طريقته، كيف كان تعامله صلى الله عليه وسلم. ووالله أننا بحاجة في هذا الأزمنة إلى أن نتعلم هذا الهدي لنرتاح. شقينا ببعدنا عن هدي نبينا صلى الله عليه وسلم. والله إن البيوت تضج والأسر تضج والناس يشكون. ليه؟ لأننا أبعدنا عن سيرة حبيبنا صلى الله عليه وسلم. والله لو عدنا إلى هذا السيرة العطرة وإلى هذا الهدي النبوي، والله نسعد وتسعد بيوتنا وتصبح جنة. لكن لما نبتعد نشقى. فما أحوجنا أن نتعلم من هدي الحبيب صلى الله عليه وسلم. ووالله لست أقول هذا أني خيرا منكم أو أني ذاك اللي ما مثلي، لا والله، أني أعرف بنفسي وتقصيري وأسأل الله أن يجملنا بستره. لكن حسبنا أن نجلس نتذاكر سيرته وهديه صلى الله عليه وسلم، لعل الله أن يكتب لنا أجر هذا المجلس وأجر صلاتنا عليه صلى الله عليه وسلم ومدارستنا هذا الهدي المبارك بأبي هو وأمي عليه الصلاة والسلام. يقول أحد المستشرقين: لو كان محمد بيننا صلى الله عليه وسلم لحل إشكال العالم كله وهو يحتسي كوب من القهوة بأبي هو وأمي عليه الصلاة والسلام. إي وربي أن حلول الدنيا كلها بيده صلى الله عليه وسلم. تلك الحجرة الصغيرة أضاءت الدنيا كلها، بل حولت الكرة الأرضية إلى الله عز وجل. فأنعم وأكرم بها من حجرة بأبي هو وأمي عليه الصلاة والسلام. أسأل الله أن يجمعنا به في الفردوس الأعلى من الجنة. أحبابي وإخواني، اختاروا إخواننا في هذا الجامع المبارك هديه صلى الله عليه وسلم مع الصغار. وكم نحن بحاجة أن نتعلم كيف نتعامل مع الصغار. ماذا بيت لو فيه صغير؟ إن قدك شايف عوال عوالك، إن قدك مثلا ما يجي لك عوال عندك أقاربك وأرحامك، كل يخالط هذا الأطفال. فكيف تعاملنا مع الأطفال؟ اسمع إلى محمد صلى الله عليه وسلم وكيف تعامله وكيف الرقي. اليوم نسمع تنظير ونسمع أخصائيين نفسيين ونسمع كلام وتنظير طويل وتفعل برامج وتنزل وتطلع. ووالله أن محمد صلى الله عليه وسلم رسم الخطة البسيطة التي لا تحتاج تعقيد ولا تنظير ولا برامج، تحتاج إلى تطبيق عملي. إن محمد صلى الله عليه وسلم صنع كذا نصنع مثله صلى الله عليه وسلم لنسعد وننجو ونأخذ بأولادنا إلى بر الأمان. أولادنا يحتاجون منا رحمة ورفق ولطف، كما قال صلى الله عليه وسلم: ما كان الرفق في شيء إلا زانه وما نزع من شيء إلا شانه. والله أن الرفق يجعل البيت سعيد والأسرة سعيدة والحياة طيبة والنفس طيبة، حتى لو كانت الأمور بسيطة. بيت محمد صلى الله عليه وسلم تلك الحجرة التي تقول: وش هذا الحجرة التي تسع العالم كله؟ حجرة صغيرة
تقول عائشة: إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يسجد غمزني لأكف رجلي ويسجد. هذه هي الحجرة التي انبثق منها النور والسعادة والأنس والسرور. ما أحوجنا أن نجعل بيوتنا اليوم روضة وراحة وطمأنينة. تدرون ليش تعقدت بيوتنا، تعقدوا أولادنا؟ عشان نتوسعنا في الدنيا، فلا يخرب الأثاث ولا يخرب الكنب ولا يصب ماء ولا يكب شيء. حتى سمعت أن رجل جاب كنب جديد وغالي واستورده مدري منين جابه، وجاء الورع بلطافته وبساطته يخرقه، يبغى يلعب. إيش سوى الشايب؟ ربطه، خذ يديه وربطها وشدها وحذف به، ويوم جولنا الدم قد انحبس والولد قد انشلت يده عشان كنب. تنظر للعقول انها احيانا تصغر لان توسعنا في الدنيا وتباهينا في الدنيا. لازم تكون اثاثي احسن من الفلان، وسيارتي احسن من فلان، وبيتي ومركبي ولباسي وشغلي. طيب قلوبنا، خل لباسنا كل بيلبس وكل بيشرب، لكن كيف قلوبنا؟ هل هي بالفعل تتشرب هذا السنة الطيبة وتطبقها في حياتك لتسعد؟ والله إن اللي يسعد هو نحن، حن اللي نسعد إذا طبقنا هدي محمد صلى الله عليه وسلم على حياتنا. تأمل النبي صلى الله عليه وسلم كيف تعامل مع الأطفال، بأبي هو وأمي عليه الصلاة والسلام. يقول أنس: أتيته وأنا ابن 10 سنين. تخيل النبي صلى الله عليه وسلم يجي أنس تعطيه الرميصات، تقول: هذا ابني، كل أهداك يا رسول الله وأنا ما عندي شيء، أهديك ابني أنس يخدمك. فإذا بأنس ابن 10 سنوات يأتي عند النبي صلى الله عليه وسلم فيجد الحياة اللي ما وجدها قبل هذا الحياة، شرف ما بعد شرف. أنا أخدم رسول الله، أنا خادمه. ولذلك يفتخر رضي الله عنه أنه خدم الرسول صلى الله عليه وسلم 10 سنين. يقول: خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما كهرني ولا نهرني ولا قال لي شيء فعلته لما فعلت ولا لشيء لم أفعله لما لم تفعله. تربية عظيمة، حتى أن أنس يقول: يوم أرسلني في حاجته فمر على الصبيان فوجدهم يلعبون في لعب معهم، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم من خلفه قال: يا أنيس. قال: الآن يا رسول الله. تخيل رحمة النبي صلى الله عليه وسلم. تخيل زيد بن محمد الذي تبناه النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن كان عند خديجة وأهدته للنبي صلى الله عليه وسلم. لما جاء زيد وعلموا أهله أنه عند رجل من قريش، فجاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وعرف عمه وابوه، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: قالوا: اطلب ما تشاء نعطيك، بس عطنا ولدنا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الأمر هو من ذلك، إن أردتم خيره، الولد يبغاكم ولا يبغاني، هو يريدكم أم يريد يبقى معي؟ طبعا الأب العم والوالد الابن يقولون أكيد بيختارنا، وش يريد بالعبودية؟ وإذا به يقول: أريد محمد صلى الله عليه وسلم. يقول: أنا وجدت هنا اللي معي أنت عندكم. ترى المسألة القلوب تحتاج إلى عناية، النفوس تحتاج إلى احترام وتقدير. ترى الأكل والشرب كل يأكل ويشرب، لكن أحيانا يفتقد الإنسان لأنه يجد ذاته، يجد روحه، يجد من يقدره، يجد من يعزز فيه جوانب أنه رجل. المرأة كذلك تحتاج إلى من يواسيها بكلمات. لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم تأتيه خميصة قطيفة مخططة بأسود جميلة، وإذا برسول الله ينظر إلى القوم ويقول: من يستحق نهدي هذا؟ من اللي يلبس هذه؟ القوم استحوا، كل وده يقول عندي، لكن كل يستحي. قال: أين أم خالد؟ من هي أم خالد هذه؟ طفلة أبوها وأمها هاجروا الهجرتين، فإكراما لهم يقول: وين أم خالد؟ قالوا: هذه. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم ثم ألبسها وقال: سنة سنة، يعني حسن حسن بلغة الحبشة. قال: أخلقي والبسي، أو كما قال صلى الله عليه وسلم، يكررها صلى الله عليه وسلم ويدعو لها بالبركة. قالوا: فما عاش مثل هذا المرأة، أمد الله في العمر، وكانت من أحسن النساء ببركة دعوة النبي صلى الله عليه وسلم. ما أحوجنا إلى تأمل هذا. يقول رافع: أتوا الأنصار وإذاني أرجم نخلهم، فأخذوني إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فوالله ما ضربني ولا نهرني ولا كهرني، بل قال: لم ترمي النخل؟ قلت: يا رسول الله الجوع. الله، ما أشد الجوع.
الحمد لله على نعمه. نستحي من ربي يا أخواني، نستحي والله أن نتقلب في نعم وخير ونمشي علشان نهضم، وغيرنا يلوي على بطنه الحجر والرباط علشان سد جوعه. قال يا رسول الله الجوع. قال النبي صلى الله عليه وسلم وانظر إلى الهدي النبوي، قال ألا أخذت من اللي سقط في الأرض؟ يقول خذ اللي ساقط في الأرض وكل منه. ثم قال أشبعك الله وأرواك، أشبعك الله وأرواك. الله ما أجملها على قلب رافع رضي الله عن الصحابة الكرام. ومحمود بن الربيع يقول وأنا ابن 5 سنين كان رسول الله صلى الله عليه وسلم عنده ماء فملأ فمه ثم مجه في وجهي. يقول فوالله ما أنسى تلك المجة حتى أصبح كبير وهو يحدث بهذا المجة. يقول وش أجمل من ماء خالط فم النبي صلى الله عليه وسلم ثم مجه في وجهه. الله ما أحوجنا إلى هذا الروح. بعض أقاربي من محارمي تعودت أن أبوها ما يكذب، يقول لها شيء يصدق. راحت مع جدها لأمها ويوم راحوا البقالة أشغلوه، قال امشوا وارجعكم. فعواله يعرفون أن الشايب ما هو ذاك اللي قالوا ترى إن خرجتي ما عاد عودتي. راحت البيت ولا عاد طبت البقالة. قالت كيف يكذب جدي وابوي؟ والله ما عمره كذب علي، إنه إذا وعد صدق. قالوا عاد هذا اللي ما أحوجنا إن بالفعل نتربى على أن نتعلم كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعامل مع الأطفال، أطفال صغار يتعامل معهم برقي عجيب. تخيل أن النبي صلى الله عليه وسلم عند امرأة وإذا هي تنادي ابنها تقول تعال، وهي تسوي كذا، يا ما نسويها هذه، تعال أعطيك. إذا جاء سلم عليه وفكه. قال ما تعطينا؟ قالت تمرة، فيه تمرة. قال لو لم تكن تمرة لكتبت كذبة أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وعندنا مثل الجبال نطمرها ولا إذا صغيرة جنا ومشي حالك. وين هذا التربية الراقية من محمد صلى الله عليه وسلم؟ انظر إلى تعامله صلى الله عليه وسلم في احترامه للأشخاص. يقول ابن عباس، يقول جالسي في المجلس وإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم يؤتى له بقدح من لبن فيشرب، والأشياخ عن يساره لكن المقدم اللي على يمينه. فقال أتأذن بنصيبك للأشياخ؟ قال لا، ما بعدك ما أذن بحد، أبغى أشرب من حيث شربت يا رسول الله. انظروا إلى الرقي. لو الآن قال اقعد انقلع، ما عاد إلا أنت تنافس. حتى أحيانا نرى في المساجد أننا نطردهم برا، والله ما أحوجنا أن نشكرهم. في بعض المساجد مشكورين يضعون لوحة يثنون على من هم يواظبون على صلاة الفجر ويعطونهم جوائز ويكرمونهم عشان يشجعونهم. أولادنا يحتاجون تشجيع ويحتاجون أن نقبل عليهم فيقبلوا علينا. يقول أخو أنس أبو عمير، يقول كان له طائر. تخيل النبي صلى الله عليه وسلم فاضي أنه قاعد يدور طائر عند أبو عمير، فقال ما فعل النغير يا أبا عمير؟ قال مات يا رسول الله. فيواسيه الرسول صلى الله عليه وسلم. ما حوجنا إلى هذا المعاني وهذا الشعور العظيم أن نرقى بأنفسنا لننزل عند أولادنا وأطفالنا. النبي عليه الصلاة والسلام تعاملات عجيبة. خرج على الصحابة ببنت زينب أمامة رضي الله عنها، أمها زينب بنت النبي صلى الله عليه وسلم وأبوها أبو العاص، وكأن أمها انشغلت أو كذا. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وهو يحمل أمامة. تخيل. ويأتي النبي صلى الله عليه وسلم فإذا سجد وضعها وإذا قام رفعها صلى الله عليه وسلم. تخيل هذا الرقي، بنت لكنه ما قال انها انثى، كيف نجيبها؟ النبي صلى الله عليه وسلم يتعامل برقي عجيب. وهل تنسى زينب وهل تنسى أمامة هذا المشهد؟ قالوا عن الإمام الشوكاني يقولون في الصلاة سوى العمامة، فأنكروا عليه الناس، قالوا كيف تتحرك في الصلاة بهذه الحركة؟ قال تعيبون علي يعني تسوية العمامة ورسول الله يحمل أمامة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم حمل أمامة ينزلها ويشلها، إذا سجد نزلها وإذا قام. يقول تعيبون علي بس إني سويت العمامة. فانظر إلى هذا الرقي من النبي عليه الصلاة والسلام. ابن عباس يرقب النبي صلى الله عليه وسلم، ينام عند خالته ميمونة ويريد أن يرى النبي صلى الله عليه وسلم كيف يقوم الليل. الله أكبر هذا الهمة. ترى ما وصل لهذا المنزلة إلا لأنه رأى أن النبي صلى الله عليه وسلم يعظم الصغار، بل إنه كان صلى الله عليه وسلم أيام دعوته
يوم حاربه الوليد وأبو جهل وصناديد الكفر وجاءه ملك الجبال يقول دعني أطبق عليهم الجبلين العظيمين في مكة نهلكهم ولا يبقى لهم أثر. هل قال أنهم؟ حنا أحيانا من كلمة نزرع لنا سنة ما عاد نكلم جارنا ذا ولا قريبنا. النبي صلى الله عليه وسلم طردوه وجاي من الطائف بعد ما رموه من هنا طردوه وأهل الطائف رجموه وفي حيرة والدنيا كلها أظلمت في وجهه صلى الله عليه وسلم. وزيد يقول له يا رسول الله إلى أين؟ قال إنه ربي ولن يضيعني. اللهم صل على رسول الله. فيأتي ملك الجبال في هذا الظرف الحالك ويقول له تريد ننهيهم عن بكرة أبيهم؟ فيقول لا، لعل الله أن يخرج من أصلابهم من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا. والله لقد خرج عكرمة بن أبي جهل وخرج خالد بن الوليد وخرجوا أولئك العظماء رضي الله عنهم وأرضاهم. فأقول أن العناية بالنشء، وإخواني في هذا الجامع جزاهم الله الجنة يبذلون من أموالهم وأوقاتهم لتربية نشئنا وجيلنا وأطفالنا وأولادنا، يعلمونهم القرآن ويصبرون عليهم. ووالله لقد حدثني أحد مدرسي القرآن أسأل الله أن يوفقه ويسدده، يقول كان عندنا شاب ومبتلى بالتدخين، يقول 7 سنين من قل هو الله أحد ما وصل إلى عبس وتولى. 7 سنين. قالوا ترى يضحك عليك يا شيخ، ترى يلف هناك ويزقر ويعود علينا. قال اصبروا عليه لعل الله يجيبه. يقول والله ما تركته من دعائي إن الله يجيبه. يمكن بوهم ما نسيوا ولا دروا، والشيخ جزاه الله خير الجزاء يدعو إن الله يأتي بقلبه. يقول والله أن الله لما هداه وقذف محبة القرآن في قلبه والله لقد حفظ القرآن في 6 أشهر. هي تربية وصبر ومجاهدة، وما تدري تراك أحيانا قد تيأس فيأتي الفرج والصلاح والهداية. نسأل الله أن يصلح أولادنا. فأقول هذا النشء العظيم يأتي ابن عباس ليعلمنا كيف النبي صلى الله عليه وسلم يقوم الليل. قال فنام عند خالته ميمونة وكان يسارق النبي صلى الله عليه وسلم يشوف متى بيقوم. فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم وجد قد ابن عباس هيأ له الوضوء فتوضأ، والنبي صلى الله عليه وسلم يرمق هذا الغلام الشاب الذي فيه النجابة، ولذلك حق له أن يكون ترجمان القرآن وحبر الأمة وترجمان القرآن رضي الله عنه. وقد دعا له النبي صلى الله عليه وسلم اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل رضي الله عن ابن عباس. يقول فقمت لأقف مع رسول الله فوقفت عن يمينه عن يساره. يقول فأخذ بأذني، ما أجملها، يقول لذة إنها أخذ بأذني فردني عن يساره عن يمينه، وصلى مع النبي صلى الله عليه وسلم لينقل لنا تلك الصلاة الطويلة من النبي صلى الله عليه وسلم يحيي الليل بأبي هو وأمي عليه الصلاة والسلام. النبي صلى الله عليه وسلم تزوج أم سلمة ومعها ابن لها اسمه عمرو بن أبي سلمة. طبعا ولد المرأة إذا قد عندك مرأة تزوجت مرأة ومعها ورع يشغلك واشني ما شلشل ورعان خلق الله. أما النبي صلى الله عليه وسلم يقول عمرو رضي الله عنه عمرو بن أبي سلمة يقول والله لقد أدبني فأحسن تأديبي. يمكن ما سوى أبوه رضي الله عنه، مات أبوه رضي الله عنه أبو سلمة، فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم تزوج أمه وربى عمرو رضي الله عنه ابن أبي سلمة. يقول عمرو فكانت يدي تطيش في الصحفة، صغير من يوم. ولذلك شيبان الله يجزاهم الجنة دائما يحرصون إنه ينتظرون الأولاد لين يقول بسم الله عشان لا يجي الشيطان يسابقهم، لأن ترى الشيطان يرسل أي صغير. قال كان يرسل الجارية لتأخذ الطعام قبل الاسم فلا يبارك في هذا الطعام. كانوا شيباننا فيهم تؤده يصبرون لين يجتمعون الحوش ثم يقول سموا ذكر الله وأكلوا وشبعوا وعينوا خير. الحين يأكلون كل الحالة ولا بشبع، بل الله يوزعنا شكر هذا النعم. فالشاهد يقول كانت يدي تطيش في الصحفة، صغير. يقول فأمسك بيدي اللطف والرفق والرحمة بأبي هو وأمي عليه الصلاة والسلام، ثم قال يا غلام سم الله وكل بيمينك. اليوم أحيانا نشوفهم في المدارس يأكل مني ويشرب مني، يا ولدي كل بيمينك. قالنا ما تستوي. طيب وضع ذي ما بيجي إلا العافية، هبل العصير على القاع وكل ذا السندوتش ولا اللقمة ذي. لكنها ما وجدوا من يوجه
ويربي ويعلم. والله أني أعرف بعض كبار السن ومنهم والدي رحمه الله وأمواتكم جميعا، والله أنه يعلمنا كيف نأكل العصيدة في السمن، لأن بعضنا يجيك يأخذ العصيدة هم يقول بها في السمن وينطش على اللي حوله، ولا يأخذ العصيدة في اللبن وينثرها، في علمه يقول نزلها كذا ولا تدخل يدك في السمن، ثم إذا نزل الأذى فارفعها، ما تقطر على أحد ولا تؤذي أحد. جميل أن نربي هذا التربية والمعاني حتى في جلسة الإنسان على الطعام. يقول عمرو بن أبي سلمة رضي الله عنه يقول فوالله ما زالت طعمتي، سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. يقول فوالله ما زالت هي طعمتي، يقول ما غيرت، هي طعمتي من يوم أن رأيت النبي صلى الله عليه وسلم أدبني وعلمني. حياة عجيبة، حياة عظيمة. تأتي أسماء بابنها عبد الله بن الزبير، كان أول مولود في الإسلام، ولدت به في قباء، فجاءت به إلى النبي صلى الله عليه وسلم تحمله. هل الرسول صلى الله عليه وسلم فاضي يستقبل الأطفال يحنكهم ويسميهم؟ جاءت فقدمت عبد الله بن الزبير ليحنكه النبي صلى الله عليه وسلم. الله ما أعظم هذا الرحمة، أي فرحة عند أهل هذا الغلام وهو يقدمون ابنهم ليحنكه النبي صلى الله عليه وسلم. والله أن هذا القصص أنها تبعث في النفس أسى وحزن أن تغيب عنا هذا المعاني، أن نرحم. لما جاء الأقرع بن حابس ورأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل بعض الصغار، فقال تقبلون صبيانكم؟ قال يعني هذه رحمة، نحبهم أطفالنا. قال لي 10 من الولد ما قبلت أحد. قال فما أصنع في قلب نزع الله من الرحمة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. إذا القلب منزوع منه الرحمة لازم يكون الواحد لطيف. أحد المشايخ الله يحفظه كان يحدث على الناس ويقول خلك في بيتك لطيف قريب من أولادك، خلك ليموزين، ركب العوال على ظهرك وحمبهم في البيت، يقول خل فيه لطف. قال الله واحد هناك قال عندي درزا يا حافظ، قال خلك نقل جماعي، يقول ما دام العوال واجد خلك نقل جماعي، يقول خلك لطيف مع عوالك، ترى جميل. ليش نضحك للجيران وللزملاء وللأصحاب وننكت وكذا، ولا جينا في بيتنا لأن الواحد تقول وجهه ركبه لا يشوفون ابتسامة ولا كلمة، بل والله من بعض أهل البيت قد هو يستجير بالله من غضبه إذا سمع الباب فتح من أبوه. ما أجمل أن الفرحة تعم إذا الأب جاي ومقبل على البيت، يفرحون الأولاد ويأنسون. أقول ما أجمل أن نحرك هذا المعاني في مجتمعنا، في بيوتنا، في حياتنا، نعيد هذا المعاني الجميلة، الحياة الطيبة. ولا تقول أنها محصورة على محمد صلى الله عليه وسلم، بل انعكست على من بعده، أصحابه رضي الله عنهم. يقول عمر كان جالسين وإذا برسول الله يقول شجرة تشبه المؤمن، خضراء دائمة ظلها وثمرها، يقول فوقع القوم في شجر البوادي. يقول عبد الله بن عمر يقول وقع في نفسي إنها النخلة، لكن يقول استحيت. الصحابة الكبار وجي أنا أقول النخلة، يقول استحيت. يقول فلما قال النبي صلى الله عليه وسلم إنها النخلة لما ما جابوها، يقول عبد الله بن عمر لوالده يقول والله لقد وقع في نفسي أنها النخلة. قال فيقول عمر والله لوددت أنك قلتها، ويعني إن عمر يربي في ابنه أنه يكون عظيم أمام النبي صلى الله عليه وسلم، أنه يعرف مثل هذا اللغز الذي ذكره النبي صلى الله عليه وسلم للصحابة. في هذا الزمن القريب يذكر أحد المشايخ أن يقول معي سيكل وحن في مركز صيفي، يقول ركبت السيكل ورحت لأحد المشايخ اللي أقل من الشيخ بن باز، سلمت عليه وقلت له يا شيخ نبغاك تزورنا في المركز. الشيخ يقول وش ذا راعي ذا السيكل اللي قاعد يشغلنا؟ عندنا ما يشغلنا في العمل ودروس الناس. يقول فكسر نفسي، يقول والله أنها أقل من الشيخ بن باز. يقول انكسرت نفسي وخذت سيكلي وعلى الشيخ بن باز، وجيت عنده وسلمت عليه وقلت يا شيخ حنا في المركز الفلاني وشباب ونبغاك تزورنا. قال سجلوا له موعد. يقول أنا ماني مصدق، حتى المدرسة يوم جيتهم قلت الشيخ بن باز وعدنا اليوم الفلاني، المدرسة إلى الآن ما هم مستوعبين. الشيخ بن باز على جلالة قدره يجي علشان مركز صيفي. يقول والله وإذا التنظيم، لأن الشيخ على جلالة قدره إمام عظيم، يقول وإذا التنظيم وإذا الشيخ في نفس الموعد اللي وعد يجي. ما أحوجنا إلى هذا المعاني نرسخها في نفوسنا وفي أولادنا، نحترم آراءهم، نقبلها. أحيانا قد نرد آراءهم، والله أنها أحيانا أصوب من آرائنا. ليش لما عندي مشكلة أعرضها على أهل البيت؟ إيش المشكلة؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم لما
رفضوا الصحابة أنهم يحلقون، ليس عصيان لرسول الله، لكن حسرة أنهم لابسين إحرامهم وردوا صدوا عن البيت. ألم وحسرة، قد إحرامي علي وضارب لي 400 كيلو، والآن يحصرون قريش ولا يدخلون الحرم. فوقع في نفس النبي صلى الله عليه وسلم أمر عظيم، فيدخل خيمته، وإذا أم سلمة تقول هون عليك يا رسول الله، اخرج فاحلق لترى ما يصنعون. فخرج صلى الله عليه وسلم فحلقوا الناس كلهم سابقون. انظر إلى عظمة هذا العظيم صلى الله عليه وسلم. ما أحوجنا أن ننزل من هذا الكبرياء ونترك بعض الأشياء اللي قد نراها إنها عيب. وجميل أن نجعل حظ لأولادنا، وهذا دين ندين الله به، ليس عيبا أن تسابقهم. النبي صلى الله عليه وسلم كان يجمع الأطفال ثم يقول يجعلهم يتسابقون صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم كل حياته مليئة بالرحمة بالرفق بالأنس. والله لو بقيت أتكلم وفي جعبتكم الشيء الكثير، لكن تذكير لنفسي قبل أن أذكركم، تذكير أن نأخذ بهذا الهدي النبوي مع أطفالنا أولادنا، نعيد إلى بيوتنا حياة الطمأنينة السرور الأمان، نؤمنهم يطمئنون. لا نجعل بناتنا يشذون. ترى زمان غريب، إذا ما سمعت منك الكلمة الطيبة والله تسمعها من داشر في الشارع. تقول وحده تقول والله إنه إذا جاء يمسي يقول تصبحون على كلمة الله يشرف سمعكم. تقول ويجي اللي غازلها يقول كيفس يا قمر، وابوها يقول يا طيب ليش أسلم بنتي وولدي للداشر والضايع والصايع، وأنا قادر أني أحول هذا الكلمة السيئة إلى كلمة طيبة رفيقة فيها رحمة فيها رفق، وأتحملهم. ترى يخطئون، ترى يزلون، ترى يجيبون أحيان طوام، لكن ما أجمل أن تسعهم رحمتنا رفقنا لطفنا أنسنا، نجعل نحتويهم ونتقبلهم. والله ما يضيع هذا الجهد عند الله، وأنه عظيم عند الله أنك تترك أشياء خوفاً على أن يضيعوا أو تزل بهم القدم، ورجاء أن الله يصلحهم. وأعظم سبيل لهداية أولادنا أن ندعو الله أن يردهم إليه ردا جميلا. اللهم إنا نسألك، وقد اجتمعنا في هذا المجلس على مدارسة هديه صلى الله عليه وسلم مع الصغار، أسألك يا ربي أن تصلح منا الظاهر والباطن، وأسألك أن تردنا إليك ردا جميلا. اللهم أصلح منا النية والذرية والعمل، اللهم أصلح لنا النية والذرية والعمل، اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا، اللهم أصلح الأبناء والبنات، اللهم رد شباب المسلمين إليك ردا جميلا، ورد فتيات المسلمين إليك ردا جميلا. اللهم اهدنا لأحسن الأقوال والأفعال، لا يهدي لأحسنها إلا أنت. اللهم إنا نسألك في هذا المجلس المبارك، وقد سردنا شيئا من هديه صلى الله عليه وسلم، اللهم لا تحرمنا أجر شفاعته يا رب العالمين. اللهم إنا أحببنا سيرته وأحببنا هديه، اللهم اجمعنا به في جنتك يا رب العالمين. اللهم صل وسلم عليه وبارك عليه في العالمين، وارض اللهم عن أصحابه الأطهار وخلفائه الراشدين الأخيار، وعمنا معهم بفضلك ومنك وجودك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك في هذا المجلس المبارك أن تغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بك يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وشكر الله لكم طيب الاستماع والإنصات. صلى الله على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.